إذا بسم الله الرحمن الرحيم. إذا غادي نحاولوا اليوم نتعرفوا على الطريقة ديال إعداد درس بواسطة موديول أوبال. بعد تثبيت هذا البرنامج على الحاسوب تعطينا واحد الراكورسي هنايا في سطح المكتب. بمجرد ما كنديروا دوبل كليك تيدخلنا لانترفاس موديول أوبال. بطبيعة الحال ملي كنشوفوا هاد الانترفاس كيتكون من ثلاثة ديال لي زونغلي. اللي تيهمنا فيهم هو هاد لونغلي ديال اتوليي، يعني انا بغينا نوجدوا واحد الورشه خاصه باعداد الدروس، ثم كنمشيو بعد ذلك الى اجوتي. تيطلب منا اسم هاد الورشه، كنقول مثلا نعطيوها اسم كور، ثم كري. اذا بمجرد ما كنكليكيو على تنضغطوا على كريي كيوجد لنا هاد الورشه ديالنا اللي سميناها كور. تنمشيو لهاد الورشه كنفتحوها اوفغير. ملي كنديروا لها اوفغير تتعطينا جوج ديال الخيارات، اما اننا نكريو ان اسباس ولا نكريو ان تيم. اول حاجه خصنا نقوموا بها بطبيعه الحال خصنا نكريو ان اسباس. الاسباس غادي نسميوه كور 1، يعني الدرس الاول اللي بغينا نوجدو كور 1. اوكي. الان ها ليسباس الاول اللي هو كور 1 غادي نعاود ثاني خصني نكليكي بوطون دروا ونمشي نكريو ان اوتر اسباس اللي غادي نسميه ايماج، باش نجمع فيه دوك لي زيماج اللي غادي نحتاجهم في الدرس ديالي. اوكي. ثم كذلك غادي نكري واحد ان اسباس بالبوطون دروا، كري ان اسباس ديال لي فيديو اللي يمكن ليا نستعملهم في الدرس ديالي. اوكي. ثم نزيد نكري ان اوتر اسباس اللي غادي نسميها هنايا بارتي، وغادي نقول لكم علاش. لان كتعرفوا بان كل درس كيتكون من عده اجزاء. اذا غادي نوضع فيه دوك الاجزاء ديال الدرس. اول عمليه اللي خصني نقوم بها هاد ليسباس ديال الايماج، خصني نمشي نامبورتي دوك لي زيماج اللي غادي نحتاجهم في الدرس ديالي. مثلا انا عندي هاد ليماج هادي وهادي، غادي ندير لي اوفغير، غادي يجيبهم لي لهنا مباشره. غادي نفتح هاد ليماج الاولى، خصني تكون لافيشاج ديالها يكون هنا 100% باش تكون مناسبه. ونمشي للبروبريتي ديالها، غادي نسميها مثلا ايغوزيون مثلا، ما تيهمش الاسماء اللي تيهمنا الان هو الاعداد ديال هاد الدرس. غادي نسميها ايغوزيون. ونجي ليسونس ديالها غادي نقول لهم با ديتيليزاسيون كوميرسيال، وغادي نمشي للتيب ديماج ونقول لهم انفورماتيف. بطبيعه الحال خصني اونغيستري هاد لي موديفيكاسيون. ثم غادي نجي ليماج الثانيه، نفس الشيء خصني في لافيشاج ديالها يكون 100% باش تكون مناسبه. ثم غادي نمشي لي بروبريتي ديالها، نسميها مثلا هاد ليماج نعطيها مثلا سيديمونطاسيون. ونجي ليسونس ديالها وغادي نقول لهم كذلك با ديتيليزاسيون كوميرسيال. ونجي لتيب ديماج وغادي نقول لهم انفورماتيف، ونونغيستري هاد لي موديفيكاسيون. اذا الان بالنسبه ليزيماج انا الان ساليت منهم. بقى لي دابا غادي ندوز لي بارتي ديال سميتو ديال الدرس ديالي باش نفهمو مزيان. غادي نفتح الدرس ديالي باش تفهموا بان هذا الدرس كيتكون من جوج ديال المحاور كبرى، وداخل كل محور فيه عناصر صغرى، فيه واحد صغيره فيه جوج صغيره. اذا واحد كبير فيه كذلك واحد صغير وجوج سميتو وجوج ثم ثلاثه. بالنسبه لهاد المحاور الكبرى، هاد واحد كبير كيتسمى باللغه ديال اوبال كيتسموا لي ديفيزيون. عندي دابا بروسيسوس دو فورماسيون دين روش سيديمونتير، هذه سي اون ديفيزيون. ثم عندي النقطه الثانيه كبيره هي لا فورماسيون دي روش ديتريتيك، هذه سي اون ديفيزيون. وداخل كل ديفيزيون تنوجدوا دي غران دو كونتوني، بحال مثلا لوريجين دي بارتيكول، هذا راه ان غران دو كونتوني. لي ديبو سيديمونتير، هذا راه ان غران دو كونتوني. ثم عندي باساج دي سيديمون على روش، هذا سي ان غران دو كونتوني. اذا اول حاجه غادي ندير الان غادي نوجد انايا هاد لي بارتي هادو، هاد لي غران دو كونتوني هما الاولين غادي نوجدهم الان. غادي نمشي للموديول اوبال
غادي نمشي لهاد البارتي هادي نكليكي بالبوطون دروا ونقول له كريي ان ايتيم. وغاش من ايتيم غادي يكريي غادي ان غران دو كونتوني. ها هي عندي غران دو كونتوني وغادي نمشي ناخذ الاسم ديالها هنا من الوثيقه اللي عندي هنا لوريجين دي بارتيكول. كونترول سي ونمشي للموديول ديالي وندير لي كونترول في باش نكوليها ونقول لي كريي. ها هي الان تكريات ديالي. غادي نعاود نسميها هنا نعطيها الاسم ديالها ندير لها كونترول في. وكتعرف بان هذيك واحد الصغيره عندي هنا راه فيها واحد التعريف هنا واحد ديفينيسيون هنا غادي نسيليكسيونيها. هذا ان تكست غادي ندير لي كونترول سي ونديه كذلك لذاك الموديول ديالو. ها هو عندي هنايا في هذا المكان هذا غادي ندير لي كونترول في نكوليها هنايا. وكذلك راه فيها واحد ليماج غادي نقول له واحد الريسورس غادي نمشي نجيب داك ليماج من واحد الريسورس عندي هنا. ها هي ايماج هاد ليماج وغادي نكوليها هنا بطبيعه الحال. وغادي نقول له بطبيعه الحال غادي نونجستري هاد لي موديفيكاسيون. الان انا بالنسبه للغران دو كونتوني الاول انا ساليت منه. غادي نجي ثاني فوق بارتي وندير كليكي بوطون دروا ونمشي كذلك نقول له كريي ان ايتيم باش نجيب داك الغران دو كونتوني الثاني. الغران دو كونتوني الثاني هو هاد لي ديبو سيديمونتير. كونترول سي ونجيبو ونكولي هنايا كونترول في. بطبيعه الحال غادي نقول له كريي. غادي يقول لي ثاني يعطيني الاسم ديالو غادي نعاود نعطيه ليه كونترول في. ثم غادي نمشي نجيب ديك الديفينيسيون ديالو. هاد لا ديفينيسيون اللي عندي هنا ها هي ندير لها كوليها كونترول سي ونديها للموديول ونكوليها هنا كونترول في ونزيد ليها كذلك داك ليماج اللي مرفقه بها. غنقول له باش يانسيغي ليا ليماج من هنا من واحد الريسورس هنا ديال لي زيماج هنا. ونقول له كذلك ونقول له اونجستري. نمشي نكريي كذلك ان غران دو كونتوني ثالث. كريي ان ايتيم غران دو كونتوني ونمشي للوثيقه ديالي باش نجيب الغران دو كونتوني الثالث هو هذا باساج دو سيديمون على روش. وغادي نقول له كونترول سي نمشي للموديول اوبال ونكوليها هنا كونترول في ونقول له كريي. بطبيعه الحال نعاود نكتب الاسم ديالها هنا كونترول في ونمشي كذلك نجيب دابا الان نجيب كذلك ديك لا ديفينيسيون ولا داك التكست المرفق بها هو هنا. ندير ليه كولي كونترول سي ونجي للموديول كونترول في وإلا لاحظتوا عندي واحد الجدول هنا مرفق بهاد الغران دو كونتوني. يمكن ليا نمشي كذلك هذا الطابلو. غادي نمشي ليكون ديال انسيري طابلو وغادي نقول له انسيري لي واحد الطابلو يكون فيه 3 ديال لي كولون وجوج ديال لي لين. غنقول ليه اوكي. وبطبيعه الحال هنا غادي نجي باش نملؤ غادي نكتب فيه دوك لي زيتاب دو فورماسيون دون روش سيديمونتير اللي هما ليروزيون كاين ترونسبور ثم عندنا لا سيديمونطاسيون وعندنا الدياجينيز. انا غادي نكتفي مثلا ندير غير دياجينيز. ما تيهمش دابا المضمون بقدر ما كيهم الطريقه ديال اعداد هذا الدرس. بطبيعه الحال خصني اونغوجيستري هاد لي موديفيكاسيون. بقات لي الان واحد الغران دو كونتوني ديال جوج كبيره. غادي نمشي كذلك بوطون دروا كريي ان ايتيم. غادي نجي نقولوا غران دو كونتوني ونمشي كذلك نمشي للوثيقه ديالي. وهذا الغران دو كونتوني هو لي صابل. غندير لي كونترول سي. بطبيعه الحال غادي نديه نكتب الاسم ديالو هنا كونترول في وندير له كريي. نجي كذلك نفس الشيء الاسم ديالو كونترول في
وتا هو راه فيه واحد التكست مرفق. خصني تا هو نسيليكسيوني كونترول سي ونديه للموديل ونكوليه هنا كونترول في. وهنا غادي هنا غادي نرفقوا واحد الفيديو. غادي نجي بعدا لهنا لهذا الفيديو نقول له امبورتي باش يجي امبورتي ليا بعدا داك الفيديو اللي باغي نستعمل. ها هو عندي فيديو، نقول له امبورت اوفرير باش يجيبوا ليا لهنا. اذا دابا عندي هاد لي صابل، قلت خصني نجيب ليه واحد الفيديو. غادي نجي لهاد الفيديو غادي ناخذو نسيليكسيوني وغادي ناخذو نوضعو هنا بطبيعه الحال وغادي نقول له اونغيستري. اذا انا الان ساليت مع هاد لي بارتي. دابا اش بقاو لي لي ديفيزيون. اذا غادي نمشي لهاد الكور وغادي نكليكي باليمين غادي نقول له كريي ان تيم، ولكن هاد المره ما غاديش نحتاج لي غران دو كونتوني، غادي نحتاج ديفيزيون وغادي نقول له كريي. ملي غادي كريي هاد لا ديفيزيون غادي نسمي نعطيها واحد الاسم ديالها، مثلا ايطاب دو فورماسيون des roches sédimentaires. Des roches sédimentaires. بطبيعة الحال غادي نحتاج نكريي واحد لا ديفيزيون. ها هي الاولى. هاد لا ديفيزيون غادي نمشي نجيب الاسم ديالها، هي الاولى هنا اللي هي processus de formation d'une roche sédimentaire. contrôle C وغادي نكوليها هنا كونترول في. وطبيعة الحال هاد واحد كبيرة هاد الديفيزيون حتى هي راه فيها واحد النص، واحد التعريف ديالها كونترول سي حتى هو غادي نديه بطبيعة الحال باش نكوليه تحتها كونترول في. ثم غادي نجي باش نكريينا. عندنا قلنا ديك لا ديفيزيون الاولى فيها 3 ديال لي غران دو كونتوني. ها واحد هنا غادي نزيد الغران الثاني، ثم غادي نزيد الثالث، ثم من بعد خصني اذا عندنا 1 2 3. ثم غادي نجي كذلك دابا خصني نكريي لا دوزيام ديفيزيون. لا دوزيام ديفيزيون هي اللي عندي هنايا في الوثيقه اللي سميناها لا فورماسيون دي روش ديتريتيك. خصني حتى هي نسيليكسيونيها ونكوبيها ونديها بطبيعه الحال ونديها ثاني نكوليها في المكان ديالها. حتى هي عندها بطبيعه الحال عندها واحد التكست مرفق خصني نكتبو. خصني نسيليكسيوني كونترول سي ونديه للموديل حتى هو بطبيعه الحال ونكوليه هنا كونترول في. دابا انتهيت من هاد لي ديفيزيون. دابا خصني قلنا هاد لا ديفيزيون الاولى فيها 3 ديال لي غران دو كونتوني. اذا غادي كل واحد غادي نجيبو المكان ديالو، غادي نسيليكسيوني ناخذ الغران دو كونتوني نوضعو في المكان ديالو. دوزيام غران دو كونتوني ناخذو حتى هو ونوضعو في المكان ديالو. تروازيام غران دو كونتوني نوضعو في المكان ديالو. وبالنسبه لا ديفيزيون الثانيه قلنا فيها هي لا ديفيزيون الثانيه فيها هي غير غران دو كونتوني واحد اللي هو ديال لي صابل. اذا كذلك غادي ناخذو ونوضعو في المكان المناسب ديالو. غنجليسي هنا وغادي ندير اونغيستري ونمشي للكور دابا الان ونقول له عطيني واحد لابيرسي باش نشوف الشكل ديال العمل ديالي كيفاش جا. اذا شفتوا الان ها هي الوثيقه ايطاب دو فورماسيون دو روش سيديمونتير. قلنا كتكون من
كتكون من état de formation كتكون من processus de formation. processus de formation فيها introduction فيها l'origine des particules هي l'introduction بعدا هنا فيها l'origine ديال les particules فيها les dépôts sédimentaires فيها passage à la roche والمحور الثاني لا ديفيزيون الثانيه فيها حتى هي introduction هي وفيها سميتو لو غران دو كونتوني بداك الفيديو اللي رفقنا ليها هنا اللي هو هذا الفيديو. تنتمنى ان الشروحات تكون واضحه. Did you know that the surface of the earth is always changing? Over millions of years, mountains have become flat ground. Small streams have turned into mighty rivers, and some of those rivers have become